Allahumma innaka anta mufarriju kulli hammin. وَمُنْقِذُ كُلِّ كَرْبٍ وَمُذْهِبُ كُلِّ غَمٍ وَمُخَلِّصُ كُلِّ عَبْدٍ وَمُنْقِذُ كُلِّ نَفْسٍ. خلصني اللهم برحمتك واجعلني من عبادك المنقذين. اللهم إنك أنت مفرج كل هم ومنقذ كل كرب ومذهب كل غم ومخلص كل عبد ومنقذ كل نفس. خلصني اللهم برحمتك واجعلني من عبادك المنقذين.